عندما نذكر كلمة ناركوس أو تجار مخدرات، أقفز إلى عقولنا فوراً صور رجال قساء، وجوه مثل بابلو إسكوبار أو التشابو، رجال محاطون بجيوش من الحراس ومدرعات عسكرية ودماء. لقد برمجتنا الأفلام والمسلسلات على أن هذا العالم هو ساحة للرجال فقط، ولكن ماذا لو قلت لك أن الحقيقة أكثر رعباً؟ ماذا لو قلت لك أن بعض أخطر العقول المدبرة وأكثر القتلة وحشية في تاريخ أمريكا الجنوبية لم يكونوا رجالاً؟ نعم، هناك نساء لم يكتفين بالوقوف خلف الرجال، بل حملن السلاح وأدرن إمبراطوريات من الكوكايين، وأمرن بمجازر يندى لها الجبين، من الجميلات اللواتي استدرجن الضحايا إلى الزعيمات اللواتي أرعبن الحكومة. اليوم سنفتح ملفات الجنس اللطيف الذي تحول إلى كابوس مميت. استعدوا، لأن هذه القصص ستغير نظرتكم للأبد. لنبدأ قصتنا مع الفتاة التي ظن الجميع أنها مجرد وجه جميل، ماريا غوادالوبي لوبيز، المعروفة بلقب لا كاترينا. ولدت ماريا كابنة مزارع بسيط، حياة عادية ومملة لفتاة تبحث عن الشهرة والإثارة. في عام 2017 قررت الهرب. لم تهرب لتتزوج، بل هربت لتعيش مع أحد قادة كارتيل جيل خاليسكو الجديد. بسرعة خيالية تحولت من فتاة بريئة إلى قاتلة محترفة. أطلقت على نفسها اسم لا كاترينا، وقادت فرقة خاصة من النساء الجميلات مهمتهن استدراج رجال العصابات المنافسة وقتلهم. كانت تتباهى بأسلحتها الذهبية على إنستغرام وكأنها نجمة سينمائية، لكن الغرور كان مقبرتها. في عام 2019 نصبت كمينا وحشيا للشرطة قتل فيه 13 ضابطا. ظنت أنها لا تقهر، لكن صوتها وهي تعطي الأوامر عبر اللاسلكي تم تسجيله، وكان هذا التسجيل هو بداية النهاية. في يناير 2020 حاصرت القوات الخاصة مكان اختبائها، وعندما هدأ غبار المعركة كانت لا كاترينا ملقاة على الأرض تنزف بشدة من رصاصة في رقبتها. المشهد كان مأساوياً. الفتاة التي كانت تزرع الموت كانت تترجى الجنود لإنقاذها وهي محمولة إلى المهروكة. ماتت قبل أن تصل للمستشفى وهي في عمر 21 فقط. صعدت بسرعة الصاروخ وسقطت كحجر في بئر عميق. أنتقل الآن من القاتلة إلى الملكة ساندرا أفيلا بلتران. هذه المرأة لم تكن بحاجة لتلطيخ يديها بالدماء، لأنها ولدت وفي فمها ملعقة من الكوكايين. هي ابنة عائلة أسست كارتيل غوادالاخارا. نشأت وهي تشاهد الملايين تعد على طاولات المطبخ. ساندرا كانت العقل المدبر. تزوجت مرتين، وفي المرتين كان أزواجها ضباط شرطة فاسدين استخدمت نفوذهم لحماية شحناتها. أطلقوا عليها لقب ملكة المحيط الهادئ، لأنها نسقت أسطولا كاملا من سفن صيد التونة لنقل أطنان من المخدرات من كولومبيا إلى المكسيك. عاشت حياة الملوك لسنوات حتى سقطت عام 2007. والطريف في الأمر أنها حتى لحظة اعتقالها طلبت من الشرطة أن يسمحوا لها بتعديل مكياجها قبل الخروج للكاميرات. ساندرا أثبتت أن النفوذ والمال قد يحميك لفترة، لكنه لا يمنع سقوط التاج في النهاية. قصتنا الثالثة هي الأكثر بؤساً. جوسلين نينو، المعروفة ب لا فلاكا أو النحيلة. هذه الفتاة تمثل الوجه الحقيقي والمأساوية لفتيات الكارتيل. اشتهرت بصورة واحدة
انتشرت كالنار في الهشيم. فتاة صغيرة بابتسامة بريئة ترتدي سترة مضادة للرصاص وتحمل بندقية ضخمة تفوق حجمها. ظن الناس أنها زعيمة، لكن الحقيقة أنها كانت مجرد بيدق صغير في لعبة الكبار. شهرتها كانت لعنتها. تسريب صورتها جعلها هدفاً للعصابة المنافسة لوس متروس. لم يرحموا طفولتها. عثرت الشرطة على جثتها مقطعة ومحفوظة في ثلاجة صغيرة في موقف سيارات مهجور. ماتت لافلاكا في حرب لم تفهم قذارتها، تاركة خلفها صورة ابتسامة تحولت إلى ذكرى دموية. القصة الرابعة: لاتشينا، الوحش البشري. إذا كنتم تظنون أنكم رأيتم الشر، فانتظروا لتسمعوا معا ميليسا كالديرون، الملقبة بلاتشينا. هذه المرأة لم تكن بشرية، كانت آلة قتل. انضمت لكارتل سينالوا، وبسرعة مرعبة أصبحت قائدة لجيش من 300 سفاح. كانت وحشيتها تصدم حتى الرجال في عالم الجريمة. تخيلوا أنها كانت تخطف الناس من منازلهم وتقطعهم وتلقي بقاياهم أمام أبواب عائلاتهم لبث الرعب. قصة سقوطها تشبه الأفلام. عندما طلب منها زعيم الكارتل التنحي، رفضت وأعلنت الحرب عليه. أسست كارتل خاصا بها وبدأت حرب شوارع دموية. لكن نقطة ضعفها كانت الحب، أو ما ظنت أنه حب. صديقها الجديد أصابه الرعب من وحشيتها المفرطة، فقرر خيانتها وسلم مكانها للشرطة مقابل تخفيف عقوبته. سقطت لاتشينا في المطار وهي تحاول الهرب لتقضي بقية حياتها في زنزانة مظلمة، وحيدة مع ذكريات ضحاياها. القصة الخامسة: لا خيفة، العرابة الذكية. نختم مع المرأة الأخطر على الإطلاق لأنها الأذكى، إندينا أريانو فيليكس، الملقبة ب لا خيفة أو الرئيسة. هي ليست قاتلة، هي محاسبة. بينما كان إخوتها الرجال يقتلون ويقتلون في حروب العصابات، كانت هي تدرس المحاسبة وتدير الأموال في الخفاء. وعندما قتل أو سجن كل رجال العائلة، ورثت هي الإمبراطورية. على عكس البقية، هي لا تحب العنف والاستعراض. تدير الكارتل كأنه شركة عالمية، بهدوء، بذكاء، وبعيداً عن الأنظار. ولهذا السبب هي الوحيدة التي لا تزال حرة طليقة حتى اليوم. تدير الملايين، تتلاعب بالحكومات، وتثبت أن أخطر سلاح في هذا العالم ليس البندقية بل العقل. الخاتمة: 5 نساء و5 نهايات مختلفة، بين الموت والسجن والهروب. هؤلاء النسوة كسرن قاعدة أن الجريمة عالم الرجال، لكنهن أثبتن أيضاً أن نهاية هذا الطريق واحدة بغض النظر عن الجنس. برأيكم، من هي الشخصية التي تستحق لقب الأخطر بينهم؟ هل هي الوحشية لاتشينا أم العبقرية لا خيفة؟ شاركونا آراءكم في التعليقات، واشتركوا في القناة لمتابعة قصص واقعية لم تسمعوا بها من قبل. دمتم بخير.